السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم عبد الفتاح بوبكري. هذا الفيديو هذا في هذا الحصان هذا عنده 5 سنوات، هو قدامكم اخوتي. شوفوا تبارك الله كيفاش داير العنق ديالو، مطوندي ماشي مدلدل، العود هو قدامكم. وبالنسبة للسن ديالو 5 سنوات، ولوريقات ما عندوش لوريقات الخوت. المرقد ديالو قنيطره. هانتوما باش كتعرفوا الخيل يكون راس واقفة مطوندي، ما يكونش مدلدل. الراس ديالو هو قدامكم. وشوفوا العود وتواصلوا بالبائع، والله يسهل على كل واحد اخوتي. المهم اي حاجة كنحاولوا نشاركوا معكم. ها هو بلا ما كيضربوا للراس باش يوقف، واقف الراس ديالو ومطوندي وواقف على الصح، واللي باغي يتوكل على الله الخوت. ها انتم كتشوفوا اي حاجة قدام عينيكم، والله يسهل على كل واحد. دابا بقى لي اللي نعطيكم النمرة ديالي، اللي بغى يبيع شي حاجة 06 30 38 34 10، ويصيفط القهوة ديالي ونبارطاجي ليه.